السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبنا لعبة جديدة وهي لعبة صياد الأسماك. هاي بدي أشغل لكم إياها. هذه اللعبة جميلة، لعبة حلوة كتير، لعبة للأطفال، حلوة ورائعة جدا، وبقدر يلعبوها الكبار، بقدر يلعبها الطفل وبقدر يلعبها الكبير. رغم ذلك هذه اللعبة هتبقى لعبة من لعبات الأوائل، ولعبة هتضلها من أحلى اللعبات التي صنعت في تاريخ الألعاب. بإذن الله سنلعب معكم هذه اللعبة. هاي في صنارة، أولها تتغلب بصيد الأسماك، بعدين هتبدأ تصيد.